السلام عليكم. ده الفيديو الخامس توتوريال VHDL. هنتكلم عن Sequential statements في VHDL. احنا قلنا ان VHDL mainly هي كل الستيتمنتس فيها بتتنفذ بشكل concurrent او parallel، يعني كل الستيتمنتس بتتنفذ مع بعض، مش sequential زي software programming languages. وقلنا ان في شوية statements هنتعرض ليها الكود جواها بيتنفذ sequential مش بيتنفذ parallel. عايزين نتكلم عن الستيتمنتس دي. اول حاجة process statement. process statement بيبقى جواها كود او جواها شوية statements نفسها. الستيتمنتس اللي جوه البروسيس دي بتتنفذ بشكل sequential، يعني كل statement تتنفذ ورا التانية مش بتتنفذ in parallel. مش شرط ان البروسيس دي تطلع sequential circuit او الكود اللي جوه البروسيس يكون عبارة عن كود بيجنريت sequential circuit، لا ده مش شرط. بس الفكرة كلها ان البروسيس الحاجة اللي جواها الكود نفسه بيتنفذ line by line او بيتنفذ statement by statement، بيتنفذ sequential مش بيتنفذ concurrent او parallel زي ما قلنا في كل اللي فات. طيب لو انا عندي اكتر من بروسيس واحده في نفس الكود، يعني لو عندي كود في مثلا 4 بروسيسز في كود معين، هيتنفذ ازاي؟ كل البروسيسز هتتنفذ مع بعض، ولكن الستيتمنتس او الكود اللي جوه كل بروسيس هيتنفذ بشكل سيكونشال، يعني البروسيسز كلها هتبدا مع بعضها وتشتغل مع بعضها، ولكن الستيتمنتس اللي جوه كل بروسيس هتتنفذ بشكل سيكونشال. يعني الخلاصة إن البروسيس كل الستيتمنتس اللي جواها بتتنفذ سيكونشال مش كونكرنت. طيب عايزين نعرف السنتكس بتاع البروسيس دي أو بتتكتب إزاي عامة. ناخد إكزامبل للديزاين بتاع الأند جيت. لو أنا عندي أند جيت بالشكل ده ليها 2 inputs A و B وليها output Z، وعايز أكتب الكود بتاعها بس بشكل sequential أو بشكل عن طريق البروسيس، ده بنسميه behavioral modeling. احنا خدنا الداتا فلو موديلنج، خدنا الستراكشرال موديلنج، ده اسمه البيهيفيرال موديلنج. طيب بكتب عادي اسم الاركتكتشر، طبعا احنا في الاول خالص هنكتب اللايبرري، بعد كده هنكتب الانتيتي نعرف فيها الانبوتس والاوتبوتس، بعد كده هنكتب الاركتكتشر سميناها مثلا ماي اند ارك، الانتيتي كان اسمها ماي اند، دي البيجن بتاعت الاركتكتشر، دي الاند بتاعت الاركتكتشر. جوه بقى بنعمل ايه؟ نقول بروسيس A و B. طب ايه A و B دي اسمها sensitivity list. sensitivity list بتحط بين قوسين بعد كلمة process، يبقى جواها كل السيجنالز اللي هتغير في الفاليوز جوه البروسيس، يعني يبقى جواها السيجنالز اللي مجرد ما تتغير الفاليوز بتاعت السيجنالز دي البروسيس دي تتنفذ. انا عندي الاوتبوت اللي هو Z معتمد على A و B، فبالنسبة لي اي تغيير في A و B المفروض ان هو هيغير لي الزد. فايه الحاجات اللي ممكن تتغير فتغير لي الاوتبوت بتاعي؟ هي A و B، فهي دي sensitivity list. يبقى جواها الانبوتس او السيجنالز اللي لو اتغيرت هتغير لي البيهيفير بتاع الدايره، زي A و B هنا. والبروسيس دي هتتنفذ في كل مره A او B هيتغيروا، يعني لو A و B ما بيتغيروش البروسيس مش بتتنفذ، مجرد ما يحصل اي تغيير في A او B البروسيس بتبتدي تتنفذ. البروسيس بتتكتب بالشكل ده بروسيس، بعد كده بفتح براكتس sensitivity list اللي هي هنا A و B، واقول begin، وبعد كده عندي الستيتمنت اللي هي z بتساوي او assigned a and b، بكتب end process، بعد كده end architecture عادي جدا. عندي شوية sequential statements في ال process statement بتتكتب جواها if statement وال case statement. أول حاجة ال if statement. if statement هي شبه بالظبط ال when else statement، الفرق بينهم إن ال when else كانت بتتنفذ بشكل concurrent كل ال statements في نفس الوقت، ولكن ال if statement بتتنفذ sequential، بتنفذ statement by statement، ده الفرق الوحيد. برضو نفس الكلام ال if statements بتجنريت priority logic، ال case statement بتديني parallel أو equal logic. الكلام ده كنا شفناه في الفيديوهات اللي قبل كده. طيب ايه السنتكس بتاع ال if statement؟ بقول if بعد كده أول condition then شوية statements sequential بتنفذ بشكل sequential. طيب ده معناه إن الأول condition لو اتحقق ال sequential statements دي هي اللي هتتنفذ. بعد كده بكتب else if، وخلي بالنا من السنتكس بتاع else if مفيهاش اي، هي else if تكتب كده. else if second condition then شوية statements else الستيتمنتس الباقية، وبكتب and if. فلو الكونديشن الأولاني كان بترو مباشرة السيكونشال ستيتمنتس دي هي اللي هتنفذ والباقي مش هيتنفذ، وده اللي احنا بنسميه priority logic. مجرد إن أول كونديشن ده لو كان ترو مش هبص على باقي الكونديشنز وده اللي هيتنفذ. طيب ولو كان أول كونديشن فولس ببص على تاني كونديشن، لو كان ترو هنفذ ده بصرف النظر عن الألس، لو كان فولس هنفذ الألس كلوز.
بالنسبة للكيس ستيتمنت هي زي with select statement في ال concurrent statements، لكن هي هنا بتتنفذ sequentially generate parallel logic زي ما قلنا. السنتكس بتاعها case expression is، وبعد كده بقول when choice 1 بنفذ ال statements، لو عندي choice 2 بنفذ statements تانية. when others دي لازم تتحط عشان أعمل حسابي على كل ال possible cases. احنا قلنا دايما في الكيس ستيتمنت او في الويل سيلكت ستيتمنت لازم ابقى حاطط حسابي او عامل كل التشويسز الممكنه، كل الكيسز الممكنه، عشان ما يدينيش ايرور لما اجي اعمل كومبايل. تمام، فده السيجنال اللي انا بعمل عليها كيس ستيتمنت. تمام، لو السيجنال دي بتشويس 1 هنفذ الستيتمنتس دي، لو الاكسبريشن دي او السيجنال دي كانت بتشويس 2 هنفذ الستيتمنتس الثانيه، لو كانت حاجه غير اللي انا حاطه في التشويسز دي هنفذ الستيتمنتس اللي هنا. فكده انا غطيت كل الكيسز الممكنه، ده اللي لازم يتعمل، نحط في الاخر end case. عايزين ناخد بقى example على ال if statement وال case statement اللي هم sequential statements. هو كل ده بيتنفذ في حاجة اسمها behavioral modeling أو الطريقة نفسها اسمها behavioral modeling. هناخد برضو example 4 to 1 multiplexer اللي كنا خدناه في ال concurrent statements ال when else وال with select، هناخده هنا في ال if else statement وفي ال case select أو في ال case statement. نبدأ أول حاجة نكتبه بال if statement. أول حاجة نقول library declaration، هنقول library IEEE، بعد كده use std with IEEE dot std logic 1164 all. بعد كده هنبتدي في ال entity declaration، بقول entity، بقول اسم ال entity مثلا نسميها my box if، كأني بكتبها بال if statement يعني is. بعد كده بقول port واكتب ال inputs وال outputs. أنا عندي إيه في ال 4 to 1 multiplexer inputs و outputs؟ عندي اي نود اي 1 اي 2 اي 3 دول الانبوتس، وعندي سelection line A و B ده input برضو، وعندي الاوتبوت Z. برضو هنخلي selection lines S نود و S واحد عشان نعمل STD logic vector اسهل من اللي ايه ان احنا نخلي A و B. فدلوقتي انا عندي اي 0 واي 1 اي 2 اي 3 دول كلهم نوعهم input STD logic. وعندي برضو اس نسميه مثلا SEL اللي هو selection line اللي هو عبارة عن 2 bits، ده برضو input ونوعه STD logic vector. one down to 0 يعني هو بيتكون من 2 bits. تمام، وعندي الاوتبوت نسميه Z، ده اوتبوت نوعه STD logic vector. STD logic احط سيمي كولن في الاخر واقفل البراكت واحط سيمي كولن واقول اند اسم الانتيتي ماي ماكس. بعد كده عايزين نكتب بقى الاركتكتشر، فهنا يبقى عندي الاركتكتشر ديكلاريشن. architecture سميها مثلا my box if arc of my box if is، بعد كده begin، بعد كده بقول process. طيب عندي ايه هي sensitivity list؟ ايه الحاجات اللي ممكن تتغير فتغير لي الاوتبوتس؟ طبعا السelection line والاي نود اي 1 اي 2 اي 3. بعد كده begin، نبتدي نكتب بقى الكود بتاع ال if statement. يعني نقول if selection بيساوي 0 0 then متنسوش then أقول إن الأوتبوت اللي هو Z assign لي I0.
else if السelection كان 0 1 then الاوتبوت اللي هو z assign لي I واحد. else if selection كان بواحد 0 then الاوتبوت اللي هو z assign لي I اتنين. else if او else اي حاجة غير كده اخلي الاوتبوت بI تلاتة. بقول بقى هنا end if بعد كده end process بعد كده end اسم الاركتكتشر. سيف ونجرب نعمل له compile على موديلسون. هو اسمه ماكس، مسمينه ايه هنا؟ ماي ماكس if zero errors zero ones. طيب نجرب بقى نكتبه بالايه، بالكيس ستيتمنت. ناخد كل الكلام ده copy ناخده هنا paste. الحاجة بس اللي هتتغير نخلي مثلا اسم الانتيتي ماي ماكس كيس، خلي اسم الاركتكتشر ماي ماكس كيس ارك هنا ماي ماكس كيس عشان توضيح بس. نفس البروسيس نفس كل حاجة، الكود بس اللي جوه البيجان اللي بين البيجان والاند هو اللي هيتغير. نفس السنسيتيفيتي ليست، اي تغيير هنا هيغير الاوتبوت. طيب جوه عايزين نستخدم الكيس ستيتمنت. بقول case selection is طيب when كان selection 0 0 نقول إن z assign ليها I0 when selection كان 0 1 z assign ليها I1 when selection كان 1 0 z assign ليها I2 when selection 1 1 أقول إن z assign ليها I3. ولازم أعمل حسابي على كل الكيسز الباقية، فأقول when others خلي مثلا الأوتبوت يبقى 0 مثلا، أو أي حاجة على حسب الديزاين اللي أنا عايز أعمله. بعد كده هعمل end case وعندي خلاص end process و end اسم الاركتكتشر. سيف نعمل نجرب نعمل له compile my max بس بالcase statement. طيب في 2 errors، نسينا حاجة هنا. احنا نسينا نغير حاجة في الكيس اسم. ماشي الاند هنا احنا خلينا اسمها كيس. تمام سيف نجرب نعمل compile تاني. هنا برضه نخليها كيس طبعا. طيب 0 errors 0 ones كده الكود شغال تمام. لو عايزين تجربوه ممكن تجربوه على موديل تعملوا سيميوليشن يعني.